حبيبتي الوحيدة اللي أنا بعرف أتكلمها وأقولها اللي جوايا. اتكلم يا حبيبي وقول كل اللي جواك، فضفض باللي نفسك فيه يا أحمد. رحاب، أنا ما جيتش أقولك الكلام ده عشان أسمع منك اللي أنت بتقولي ده. أمال قلتلي ليه يا أحمد؟ عشان أنت الوحيدة اللي أنا عايزها تبقى عارفة. أنا خايفة يا أحمد، خايفة أوي. هي اللي بتقول الكلام ده؟ ده أنت طول عمرك ضربها طناش، كل حاجة في أولها بتبقى صعبة، بعدين لما بنشوف النتائج بيهون علينا تعبنا ده، بعدين أنت ابتديتي تشوفي النتائج أهو. اسمه الدكتور أحمد، خلاص كلها كام شهر بيتخرج يا دكتور. دكتور أحمد، أبدا كريم يا رب. ده أنا طول عمري بقول عليك إن أنت طيب، الصدر الحنين اللي بيطبطب علينا كلنا. أنت حاسبني خلاص، واللي يستاهل حاجة هيشوفها. Thank you.
عارفه نصرة؟ ساعات لما بنحب حد خاف نقول للناس اللي احنا بنحبه. الدنيا بقت وحشه قوي، تحسيها مستكتره تشوف حد فرحان او مبسوط. مش ناوي بقى روق وتصفى كده ابو السيد ولا ايه؟ حلو ابو السيد من وانت صغير ما قلتليش. ايه بتتكسف؟ ده اخوك يا ولد. انا عارف ان انا مش الاخ عيلتك منك ولا الكتف اللي انت ممكن تمايل عليه وقت ما تحوز، بس والله العظيم بحبك يا سيد. عايز اتصيد وتشرف بيك يا جدع. عايز اقول للدنيا كلها انا اخد دكتور احمد جد الله ربايه ايدي عشان انت انضف حاجه انا عملتها في حياتي. يوم ما دخلت السجن وانا ما شفتش في وشوش الناس غير كسرة النفس والحزن، كنت فاكر ان ده الحبسة والشقة والليل الطويل اللي ملوش اخر. لكن لما خرجت لقيت القهرة هي مكتفة الخلف، الناس بتطير في الشوارع ماشيه مليانه هم ومليانه حزن وزعل. الزعل اللي قهر ابن احمد وضيعه. لو لقى حد يفرحه ما كانش راح. كان نفسي يطلع شبه قلبه ميت بس ما نفعش. قلبه فضل مليان بالطيبه والحنيه حتى وهو بيموت. قال لي سامحني يا اخويا. قال كان فاكر ان انا زعلان منه. ما يعرفش ان انا لو طول ياخدوا روحي ويسيبوني احضنه مره كمان. انا جيت عليك كتير يا سيد. عليك من يوم برميت على كتافك حمل البيت وانت لسه اخضر، ومره لما خدتك بذنب اخواتك وانت مالكش يد في اي حاجه. لا يابا انت ما جيتش على انت، كان عندك حق. انت سلمتني البيت ده عمار، رجعت لقيت الهدى الطال الكل. ما تسلمش روحك يا ابني، وانا في حبستي كنت مفكرها سهلة. اوصيك واكد عليك بكلمتين وتبقى جبرت، لكن لما خرجت شفت وحسيت وعرفت اللي انت كنت فيه. هم جبال محدش طيقه. انا خلاص الدنيا دي ما اقدرش اعمل فيها حاجه غير ان اشيل نفسي خلاص. جريه جدال، هما دول الكلمتين اللي ربنا فتح عليك بيهم عشان تقولهم لابنك؟ بدل ما تقول له كفايه وتشمر دراعاتك وتشيل مكانه. قول لعلمك بقى ابنك لسه وراه هم ما يتلم. هم ايه يا سلطان؟ ترسيني على الدور فيه ايه؟ حركه السوق اللي ابنك عامله فيه.
مقضيه عم سلطان. ابوك لازم يعرف. وبعدين مقضيتي ما انا صلاح حكى لي على كل حاجه وقال لي انت طلبت منه ايه عشان يعمله. بصراحه ربنا بقى سيد انا خايف عليك، وابوك برضه لازم ايده تبقى في ايدنا عشان نطربقها على دماغ ابوهم لو فكروا هو ناحيتك. هما مين دول يا سلطان؟ مين دول؟ ما تشغلش دماغك، هو عم سلطان كان بيحب يهاون. انا برضه اللي بهاون. طب فهمنا انت يا سيد. انا خلاص نفضت ايدي من الليله دي، الكار والصنف واللي منه. بجد يا سيد؟ بجد؟ سيبني. انت عارف الليله دي محدش بيعرف يخلص منها بالسهل. وبنت الشايب زي ابوها، يا اما هتخلص عليك يا هترميك في السجن وتموتك بالحياه. كفايه اللي ضيعناه زمان يا سيد، ولا هنعيده تاني؟ السجن انا كده كده رايح. ايه؟ بلاش، عشان ازورها. البضاعه اللي بعتها شندي خبيتها في الملجا بتاعها، وساعه زمن الحكومه تسيخ موجه الشايب بالأساور الميري. وانت فاكر بقى ان بنت الشايب هتهبط كده؟ سبعه. عارفه ان الكلام مش هيعوض حاجه عن اللي راحت، بس اعمل ايه؟ ما عنديش غيره. وفري ايه؟ ما عادش ليه لزوم. ليه لزوم يرحب؟ صدقيني بكره تتجوزي وتخلفي ويبقى عندك عيال، لازم تكلميهم وتفهميهم الدنيا صح، زي ما كان نفسي تعملي معايا كده. كان نفسي احس ان انت كبيره وانك فاهمه عني، بس انت دايما كنتي ساكته مستسلمة. حتى وانتي بتصلحي اللي بينا بتيجي عليا يا اي. اقسم بالله ما اقصد. انا اسفة، يا ريتك كنتي رجعتيني على الغلط. رجعك ازاي وانا ما كنتش عارفة ارجع حتى نفسي؟ احمد هو اللي كان بيوقفني ويرجعني للرحاب اللي اعرفها. كنت بشوف الدنيا فاني، مش عارفة هعيش ازاي دلوقتي من غيره. يا ريتني فهمت خوفه عليا صح، كنت بحسد كنت الاتنين سركوا مع بعض. انما انا عمر ما حد بسمعني بقلبه، الكل كان مستنيلي على الخلطة. وانا كنت بعاند مع نفسي لحد ما قلبي نشف. كنت بغلط بمزاجي، حتى الاقرب الناس ليا. هو انت يا رحيم؟ خلاص يا ايه، الكلام ده ملوش لزوم. انا مسامحه السهوله دي؟ طب وحقك وأحلامك اللي أنا بوظتهولك؟ أنا راضية. لو ما سمحتش يعني هاخد إيه؟ هستفيد إيه؟ عايزاني أستنى لك الفرصة عشان أرد لك فيها اللي عملتيه فيا يعني يا إيه؟ أنا مش كده ولا عمري هكون كده. الدنيا مش مستاهلة، الدنيا أتفه من كده بكتير. أنتي شفتي أحمد راح من وسطينا في يوم وليلة، لو قعدت أقولك حقك عليا
من هنا لنهاية الخلق ما يكفيش يا زين. ليه يا نصر؟ هو كان حصل ايه ده كله؟ حصل كتير والنفس شيالة. بالمحبة يا نصر، الحلو اللي بينا اكتر من المر، ما تحقيش نفسك انا المحقوق. انا اللي فتحت صدر على الدنيا ومشيت في سكة الشر. بس عمرك ما جيت علي منك يا زي. عشان عمر الاذاني ما كان مني، بس يمكن لو كان في حد فكر فيك ويأذيني. اذيتك كتير وما عملتش حاجة، كنت أحن عليا من روحي، كان ممكن تخلص عليا. إلا أنت يا نصر، إحنا طلعنا في الدنيا دي من جدر واحد، الفرحة ما كنتش بحسها غير لما بحكيها لك، والزعلة ما كنتش بتروح مني غير لما بتطبطبي عليا وتقولي لي هون عليك يا سيد. لما أمي ماتت جريت عليك وبصيت في وشك، القهرة هديت والقلب ارتاح. وانا اللي كنت فاكرك بتضحك في وشي عشان تقاسيني وتخفف عليا فرقة. يوميا اطمنت على اخواتي وهم في حضنك، عشان كده بعد اللي جرى ما بيننا انا وانتي كنت عارف ان نصر راجع. كفاية بقى يا زي، يا ريتك دبحتي وانا كنت عشت ساعة بذنبك. ذنب انا مسامح فيه. حبيبي يا سامي، ولك كانت نصر راحت. بكفايه اللي راحوا يا اختي. حبيبي يا اخوي، يا سيد اقعد. قبل اي كلام انا جاي اعمل الواجب بيا في حياتك. اسمع معلم فودة، اوعى تفتكر جوازك من نصرة هيفكرك ان انت بقيت واحد مننا وتاخد العزا بتاعه. نصرة طالب، نصرة طالب يا سيد، ريتها توصلنا لحد عندها. يا سيد نصرة جدرها في البيت ده لو اتقطعت منه تقبل وتموت. ماشي يا معلم فول، يبقى احنا كده اللي بينا خلص. اللي بينا كتير يا سيد، ما يخلصش كده. بقي في حياتك مني يا اختي، انا عارفه ان لساك شايل. معلش انا بحب قايلك ورحمه على احمد ما حزعلك دي. يا لهوي يا نصرة، وفي يوم زي ده عايزه تراضيني؟ ده انا المفروض اجي اراضيكي من عليكي كمان. اوعى تقولي كده تاني. يعني انت مزعلانه مني؟ وده سؤال برضك؟ ده انت اختي، ماليش غيرك في الدنيا كلها. انا كنت ضايقه من غيرك يا بنت، معرفش يا اختي انا بعمل في نفسي كده ليه، ولا بعمل كده ليه في اللي حواليا. احمدي ربنا ان انت خلصت منه من غير اي منهد. اهي ايام راحت لحالها وجات الأسود منها. أحمد وجعني، وجعني أوي. جنب النبي إن شاء الله.
ادعي له وهايام بتصبر له. يا اختي ربنا بيهون علينا. قولي لي سيد عامل ايه؟ سيد ملوش نصيبي كله ترحمني يا نصر. يعني اخت الكوري يا اختي ماليش اسم بزرع من صلب اخوك تطرح في بطن. بس يا اختي بس صلي على النبي محمد عليه افضل الصلاه والسلام. اوه سيد عارف اوعي بنتي يكون زعلك ولا حاجه. يا ريته كان قال لي ما تلزمنيش يا ميسا، لكن ده خدني في حضنه قال لي ضنايا لو مش منك ما يلزمنيش. قطع قلبي يا اختي، اصفى عمره وعمر ابوه في الدنيا كلها. يا اختي تعالي اتفضل يا صلاح، سيد هيجي لك حالا. أنا غلطت في حياتي كتير وعمري ما حسبت نفسي على غلط ولا كان فارق معايا إلا اللي عملته معاك يا رحاب. عمري ما أسامح نفسي عليه. أنا لما جيت لك يا صلاح جيت لك عشان أشكرك. اللي أنت عملته معايا ده خليها ترجع لنا من تاني. أنا لما اخترت غلط. اخترت اللي مش شبهك. وسبت اللي شبهك. جرحت يا صلاح، ده محتاج وقت طويل قوي عشان يتداوى. أيام، شهور، يمكن سنين. حتى لو سنين هستناك يا بنت الناس. لما تلعب بالبيل ومالك؟ ألعب يا حمامة، أنا تعبت، كل ده ظهر، أنا مش عارف بنلعب طاولة ولا مكعبات ولا إيه. طب العب يلا. دوسة، كده يبقى العشر راحت. يا ابن الحرام، ماشي يا عم، حظك ماشي. بكرة بقى تبقى ظبوط قد الدنيا وتعلق دبور لمؤاخذة، تبقى عمه. لا. انا عمهم وجدهم وستهم من دلوقتي. وانت صدقت حوار الدبوره والمصلحه دي؟ ده كله هاتش، كله في الهري يعني. ماشي يا جدع انا معاك، بس الظابط برضه قيمه على دماغنا. بس اقول لك، الامن هم الاصل، هم اللي مدورينها وهم رمانه الميزان. كل الرتب دي والبشوات من غيرنا يتسوحوا. الخريطه هنا. طب كرامه بقى للخريطه، وعايزك تحس لاخوك الطيب على مطرح متر في متر. بس فيلم الداري بس كده، غالي والطلب رخيص. هو مش رخيص قوي يعني، هيبقى مهره غالي شوية. ما يغلاش عليك يا بلبل، وبعدين احنا الشغل بينا هيبقى كتير الفترة اللي جاية. فتح نفوخك كده يبقى استبينا. يعني انت معايا يا بلبلي؟ ده انت اللي معايا يا حمامة. حبيبي يا بلبلي. حبيبي حمامة صاحبي. زمان لما امكم ماتت
احمد اخوكم كان صغير، جه وقف جنبي وقعد يعيط وانا بدفنها وكان عايز ينزل معايا. بس انا ما رضيتش عشان كنت عارف اللي بينزل تحت ما بيطلعش زي ما هو، بيطلع واحد تاني بيسيب حتة منه تحت، تخلي الموت يزوره ويصاحب. مش دي الدنيا اللي اتمنيتها لي. كنت دايما احاول احمي من نفسه ومن الموت، بس هو ضحك علي، راح للموت برجليه. انا عارف ان كل واحد فيكم فيه اللي مكفيه مش عايز يسمع حاجه، بس لمتنا النهارده مش عشان اوسيكم عند راح، لميتنا النهارده عشان اسمعكم كلمتين وممكن يبقى اخر كلمتين. خير يا سيد؟ ابوكم زمان كان دايما يقول لي خلي بالك من روحك يا سيد، كان بيخاف دايما انها توزيني على السكه الغلط، السكه اللي تضيعني وتضيعكم مني. وهو حصل، ركبت السكه ودعته مني. ولما كل واحد فيهم كان بيقع كنت هقول لنفسي اقف يا سيد، ارجع وابدا من جديد. بس الحرام دايما كان ملازمني. وكان سيد بوخارست كان واقف بيني وبين سيد جدل، لحد ما سمعته صوته آخر مرة في التليفون وهو بيقول لي سامحني يا سيد. حسيت ان لازم اقول لكم كلكم حقكم عليا. احنا خدنا حقنا منك من ياما. لما شفتك يا جدي وكل واحد فينا جاي عليك بيوجعك وانت زي ما انت واقف تستلقى الوجع ومفيش على لسانك غير كلمه واحده، اخواتي يعملوا اي حاجه وانا راضي. احنا ملناش حق عندك يا سيد، انت يا اخويا اللي ليك حق عندك. نصرة بتتكلم صح يا سيد، مش انت بس اللي غلطت، احنا كلنا غلطنا وانا اولكم. لما صغرت نفسي وحسيت اني ماليش قيمه ومشيت في سكه ما كانتش بتاعتي اصلا، انت ما ضيعتش حد، محدش فينا واقع الا في الحفره اللي عملها لنفسه. ولو رحب صغرت قدام نفسها أنا برضو كنت فاكرة نفسي إن أنا كبرت أوي. كبرت لدرجة إن أنا ما بقتش شايفاكم. لحد ما تهت معرفتش أرجع. كلنا غلطنا يا سيد ودوسنا على بعض. إلا أحمد الوحيد اللي غلط في روحه من غير ما يغلط في حد فينا، عمره ما طلب حاجة زيادة عن حقه لحد ما راح. بس علمنا حاجة، خلانا كلنا نقف ونعيد الفيلم من أوله ونتفرج عليه لقطة لقطة.
عشان اللي كسبان يعدي والخسران يعيده تاني. طول عمري بتفرج على الدنيا من بره، ولما افتكرت اني هكسب خسرت في ساعتها، خرجت لا ليا ولا عليا، في مكاني احلك سر. حتى لو في مكانك الحال محتاجة اللي يكون جنبك ويرعيك ويخاف عليك. قصدك ايه يا سيد؟ صلاح تالي وطلبك مني. مش بقول لك كده عشان تفكري ولا تحطي الموضوع في دماغك. انا بقول لك كده عشان لو عايزاني فعلا ابقى مطمن عليكي. اقبل يا رحيم. انا طول الوقت كنت فاكره نفسي ان انا كسبانه، وانا كل يوم بخسر اقرب الناس ليا. انتي لما جيت عليكي، واحمد لما ما حاولتش افهمه، حتى كنت هضيع نفسي كمان عشان خاطر اقبال يا رحيم. خليني احس ولو مره واحده اني كسبانه في حاجه قصاد كل اللي انا خسرته في حياتي. محدش لاقى الخساره قدي لما سبت البيت ده وكشفت ظهري. نصرة دي ملهاش اي قيمه من غير اخواتها. لما رجعت هنا واتدفيت بيكم كلكم، انا بقى يا اخويا لا كنت كسبانه وخسرت، ولا خسرانه وكسبت، ولا حتى زي الحياه، لا ليها ولا عليها. انا ما دخلتش في السكه دي من بابها، انا ما كنتش بتمنى من الدنيا دي غيرك يا سيد. يعني كل واحد فيكم عرف تماما ولا الجدل. ايوه يا اخويا، العلقه كانت بالدم ومهرها غالي. عندك حق ابو النصر، انا كده اطمنت عليكم. يعني ايه اطمنت عليك؟ ما انت اخويا في وسطنا وحاسه تملي علينا الدنيا. اجرأي يا سيد، انت اخويا هتفارق. انا فرحان بيكم، كفايه ان انتوا رجعتوا واتلميتوا زي زمان. شكلكم بقى يفرح ويشرح القلب. قصدك ايه يا سيد؟ انت ماشي؟ ايوه رحاب لازم امشي عشان نجمع صوره حلوه زي دي. ما ينفعش ابقى واقف جواها. طول ما انت براها ملهاش عايزه، وانا لازم امشي عشان كلكم تكسبوا. يا نهار اسود، ايه اللي ممكن اكسبه وانت مش موجود؟ احمد اخوكم لما راح ادى لكل واحد فينا فرصه عشان يصلح دنيته، وانا فرصتي ان انا امشي وابعد عنكم. لا يا خي، ما تعملش زي جدي وتسيب جدك. هو حصل ايه يا ولاد؟ جدك فيه ايه؟ جدي جالي وقعد معايا ووصاني عليكي، وقال لي ما اقولش لحد انه ماشي ومش راجع تاني. هو انت كنت عارف يا سيد ومخبي علينا؟ امال جه ليه؟ خدنا في حضنه ليه؟ عشان ابوكم ما بقاش قادر يعيش عيشه غير اللي شافها في السجن. عايز ابقى لوحده. وانت هترتاح لو بعدت عني؟ روحت فريقنا يا نصر لو بعدت عنكم. موجة خلصت، بس اللي وراه مش هيحلوني، وأول ناس تقع في رجلين هم انتوا. بقول لك يا اخويا، لو انت بتحب اخوتك بصح خدني معاك. انا مراتك، واللي يجرى عليك يجرى علي، ان شاء الله حتى يموتوني، بس سيبنيش يا سيد. ما تصعبهاش عليا يا ميسا. انت اللي ما تصعبهاش عليا يا سيد، حرام عليك. انا ما صدقت ان احنا اتلمينا،
يعني هي اسمتي على هنا طب اليومين دول؟ غصب عني يا ميسا، ورقتك هتجيلك عشان تبتدي حياتك ودنيتك من جديد. عدم دنيتي كلها لو انت مش فيها. ما تقولي حاجة يا نصر. ما عادش في راجل في البيت ده غيرك. شيلي يقضي على قد ما تقدر، بس هو الحمل يزيد عليك ياخدك وتقع وتوقع اللي حواليك. بلاش يا اخوي، ما تمشيش والنبي يا سيد. احنا رجعك هنضيع يا سيد. ما تسيبناش يا سيد. ابوس ايدك يا سيد، ما تسيبناش. دي حرب يا نصر، ومحدش عارف الضربه جايه منين وازاي. لو وقفت لوحدك هيتكتروا عليك يا اخوي، ولو سبتنا لوحدنا هيخلصوا علينا ويقهروا قلبك. طول عمرك واقف في ظهرنا يا سيد، وبتعمل اي حاجه عشان خاطرنا. طب هنبقى في ظهرك المره دي، بس والنبي بلاش تسيبنا. ما تسيبناش يا خالد، ما تعملش فيها زي ما جدي عمل فيك، وشيلك ومشي. انت كبرني يا سيد. جدي جدله ملوش الا ولاد جدله.